this is a second order أو this is a central difference. Let's apply it to our simple first order differential equation. الكلام ده ما قلناهوش في اويلر صح؟ لأن اويلر by definition is either forward أو backward. خلاص؟ تعالوا نشوف هيظهر ايه. Let's apply this at point I. الجنرال تيرم مش لقيناها فكرة لطيفة ان انا ابتدي بالجنرال تيرم مش كده؟ طيب حط for the I time point يبقى A dv by dx هتبقى عندي yi plus 1 minus yi minus 1 over 2. لا انا اسف مش y ده ايه 2 دلتا تي. المفروض اكتب بدل y اكتب v صح؟ انا عملت اكس. انا بلخبط نفسي والخبطكم معايا. v i plus 1 di minus 1 على 2 دلتا اكس صح كده؟ ده الترم الاولاني plus b vi equals f i. I'm applying the difference at the point I. مظبوط؟ طيب تعالى نريارينج المسألة دي. اضرب في 2 دلتا اكس هيطلع لك a vi plus 1 minus a vi minus 1 plus 2 دلتا اكس b vi equals f i. صح؟ متابعين معايا يا شباب؟ طيب نعيد الترتيب بالطريقة اللي احنا اقترحناها من شوية. نعم؟ شكرا. 2 دلتا. اوكي؟ تعالى نعيد الترتيب. بنحب نكتب الاندكس الصغير الاول عشان لو هنحط معادلات مش كده؟ نحط الاندكس الصغير الاول يبقى minus a di minus 1 plus 2 delta x b vi plus a vi plus 1 equals 2 delta x f i. طب يا ترى كده انا عملت implicit method ولا explicit method؟ I don't know yet. ما تجريش في conclusion. مش عشان في 3 ترمات ظهروا في معادلة. شوف الدنيا بتمشي ازاي من الاول. اوكي؟ فتعال نشوف what happens at the first point. خلاص؟ at I equals 1 ايه اللي هيحصل؟ at I equals 1 يبقى عندي minus a v0 plus 2 delta x b v1 plus a v2 equals 2 delta x f1. كده انا لبست. اوكي كده بقت واضحه. اول معادله 2 مجهولين v1 و v2 مش كده؟ given ان انا اعرف v naught it's an initial value I still have 2 unknowns in a single equation. ولو حبيت go a little further at point 2 you would expect من غير ما نكتب ان هيظهر لي 3 مجاهيل في المعادله الثانيه صح؟ As a matter of fact I get stuck with this problem I cannot solve it. ليه؟ I don't know what's happening on the other side and I only have one initial value. I have to assume something. Okay? من ضمن الطرق اللي بتتحل بيها مسألة زي دي المسائل دي موجودة. مش يعني مش بالصدفة كده طلعت. المسائل دي موجودة
وعندنا مشاكل فيها كتير، وبالذات في الايروداينامكس مثلا. لما تيجي تحل computational fluid dynamics بتلاقي ان you have boundary conditions على السيرفس بتاع زي البليد او التربن بتاعت الميه. اوكي؟ you have some boundary conditions physically imposed على السيرفس بتاع الويند تربن بليد او التربينه الووتر تربن. اوكي؟ لكن تيجي تكتب الايكويشنز تلاقي you don't know هقف فين. الله، كل ما اكتب معادله الاقيها عايزه النقطه اللي بعديها، اكتب معادله الاقيها عايزه النقطه اللي بعديها، اكتب هروح فين؟ هروح لانفينيتي. Actually theoretically speaking yes you need to go to infinity. The mathematical boundary conditions are at infinity. ساعات mathematically we can handle infinity. لكن numerically هتhandle infinity دي ازاي؟ So you have to set the limit of infinity. يعني ايه set the limit of infinity؟ يعني والله المسألة دي actually I know from the physics ان الراجل اللي اترمى من الطيارة ده عنده ما يسمى بالتيرمينال فيلوسيتي. فاكرين لما قلناها في الاول؟ تيرمينال فيلوسيتي اللي هي اقصى سرعة هيوصل لها وهو بيقع. نو ماتر وات. هتحصل امتى؟ لما يحصل بالانس ما بين الفورس بتاعت الايرودايناميك دراج والفورس اوف جرافيتي. لما دول يساووا بعض الفيلوسيتي هتوصل للتيرمينال فيلوسيتي او فاينل فاليو الفيلوسيتي. مش كده؟ صح؟ The point is هيوصل لها بعد كام ثانية؟ theoretically speaking هيوصل لها at infinity. والمعادلات كانت بتبين لنا الحل بتاع المسألة دي اهو. في اسيمتوت هنا. صح؟ مش احنا حليناها مع بعض؟ فانت you set the value of infinity. So والله I know that usually in such problems بوصل للتيرمينال فيلوسيتي say in 30 seconds, in 2 hours, in 700 meters. Okay? أو in 100 times the length of the blade. At 10 times the diameter of the water turbine. You have to set a value for infinity عشان numeric. معايا؟ اوكي؟ تاخد ده وتقول والله يبقى لما الاي دي تهت الرقم كذا يبقى الاي بلس 1 انا عارف قيمتها. خلاص؟ وتحل الامبليسيت سيستم اوف ايكويشنز. معايا؟ واضحه دي؟ تاني ايه المشكله اللي احنا واجهناها هنا؟ انا اولا خدتك من implicit و explicit. معلش ساعات انا بحب ايه اكرر كلامي عشان بس يبقى واضح. بعد ما وصلنا للاخر رجع تاني الاول عملنا الفاينايت ديفرنس سنترال فاينايت ديفرنس على الهيت ايكويشن. وبعدين لما جينا نحلها at multiple interior points طلع لنا ايه؟ السيت اوف ايكويشن. ومش ممكن اجيب الفاليو اوف ذا فانكشن at any point الا لما احلهم كلهم مع بعض. It's a boundary value problem and the setting of the boundary value problem in a different form هو اللي اجبرني على الشكل ده. اوكي؟ فقلنا تعالى نكونتراست الكلام ده باويلر مثلا. رجعنا للمسألة الفيرست اوردر وكتبناها بشكل مختلف. اوكي؟ وقلنا تعالى نطبق اويلر عليه. طبقنا اويلر فورورد ديفرنس. اوكي؟ knowing what I have now, what's going to happen later. خلاص؟ ولما طبقناها لقينا ان الجنرال ايكويشن بتتحل one at a time. I always know what's going on now, so I can predict what's going to happen later. اوكي؟
وسمينا ده explicit method. معايا؟ قلنا طيب can we get higher accuracy for this equation using central method? Central method احنا شفنا ان it always gives us a second order accuracy which is nice. actually هنشوف فيها مشكلتين دلوقتي لكن for now that's quite nice. صح؟ فقلنا طب let's use it with this first order differential equation وكتبناها وكتبنا general term ونبهتك don't quickly judge what you have. خلاص؟ انتوا you predicted انها هتطلع implicit بس انا قلت لك استنى لغايه ما تشوفها هتعمل ايه عند اول معادله والمفروض اقول لك كمان واخر معادله. بس احنا ظهر لنا مشكلتين. مشكله اوليه ان فعلا المساله دي لما طبقتها المعادله دي لما طبقتها عند اول نقطه او كتبت اول معادله طلعت لي المعادله فيها مجهولين. فكده بتقول لك بسم الله الرحمن الرحيم انا implicit. بس ظهرت لنا مشكله ثانيه مهمه جدا في التطبيق. اوكي؟ بالذات في الدومينز اللي هي مفتوحه. اللي هي اكتر حاجه او اتليست اكتر حاجه انا اتعاملت فيها مع الدومينز المفتوحه كانت الايروداينامكس والاكوستكس. بس انا ما اشتغلتش كتير اكوستكس، اشتغلت ايروداينامكس. اوكي؟ هي ايه؟ ان when to stop where is the last equation. لما تيجي تبص هتلاقي there is no last equation. وده جاي من طبيعه المساله. ان السوليوشن الاكزاكت سوليوشن بتاع المساله دي از اسيمبتوتيك. يعني هيوصل للفاينل فاليو ات انفينيتي. اوكي؟ فبنيجي في الفلويد ميكانكس نعمل ايه؟ نقول والله مساله زي دي يبقى I have to set a boundary for the domain مش هسيبه مفتوح. طب يا عمي كده you're imposing error. والله yes I'm imposing error but come on ما في طياره فوق انا حاسس بيها وانا قاعد هنا. طب I'm not at infinity I am at a finite difference. صحيح finite distance صحيح finite distance دي ممكن تكون 10 15 كيلو بس still mathematically speaking it's finite ومش حاسس. يبقى it makes sense ان at a certain distance from the boundary اللي عندي ان انا اقول انا already كده وصلت at infinity. اوكي؟ What's happening at infinity؟ والله عرفنا التيرمينال فاليو. المسألة دي كانت تيرمينال فاليو. فقدرنا نقول والله طيب يبقى بعد 10 دقايق بعد 9 ساعات بعد 500 كيلو اعتبرها انفينيتي وابلاي ذا فاينل فاليو او التيرمينال فاليو.